هاي أول وصف مكتوب عن ناس واقفين بالصف موجود بكتاب The French Revolution A History لتوماس كارلايل يلي صدر سنة 1837. وبيذكر الكتاب إنه المنظر كان غريب لناس واقفين ورا بعضهم لشراء الخبز بباريس. الرجال ممكن يتركوا صف انتظار أكثر من النساء، وبيبلشوا بتضخيم وقت الانتظار بعد مرور دقيقتين مقابل 3 دقائق عند النساء. بعد الانتظار لمدة 3 دقائق بيصير الوقت يتضاعف بنظر الشخص، يعني بعد 5 دقائق بيصير يحس حاله إنه صار له ناطر 10 دقائق. جون دي سي ليتل اخترع صيغة لحساب وقت الانتظار من خلال تقسيم عدد الناس اللي واقفين بالصف على عدد الأشخاص يلي بينضموا له كل دقيقة. مين قال إنه البريطانيين من أكثر الشعوب يلي بيوقفوا بالصف بمعدل 5 ساعات و35 دقيقة بالشهر؟ أنا قال. بشوفكم بكرة.